السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم وليد من قناة The Legend Gamers. زي جيتكم يا شباب في لعبة Palworld، اللعبة اللي مفجرة Xbox و Steam وكل شيء. طبعا تجربة باذن الله تكون لعبة جميلة. طبعا شباب من البداية ترى انا قد جربت دخلت عالم كذا يكونون فيه بوكيمونات. طبعا شباب ذي اللعبة السارقة انا طبعا بلعبها قبل ما يقفلونها Nintendo ولا يسوون لها مصيبة، الله يستر. طبعا the tower are the key. بسم الله. yo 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 yo، والله يا عيال صدق اللعبة شكلها واعدة. طبعا شباب شوفوا هذا البوكيمون وردي، قاعد يهرب. اي ولد تعال، الله بقس يا حبيبي. واللعب والله يا تفادي في النار. اوه wow، وين انت؟ يعني اعرف انه عندي ايوه نفس هذا حقت البوكيمون، Poké Ball. ايوه ال Poké Ball اقدر اروضهم. الله يقلعهم يا عيال يا عيال، هذول يسقون علي شنو الحالي، يسقون علي. الله ينتقم والله. اي فك يلا نم التنمر يا عيال. صح انه في برج افتحه كذا، افتح لي منطقة مدري ايش. ولع الخريطة يا عيال، والله اني ما ادري. يا بس يا ورع انت، وين انت؟ يا هايط يا هايط علي. طب تنمر علي في زيل يا ولد. ضربوك ضربوك، ما عندي مشكلة ذا يا عيال. ايش هذا الكلام؟ طبعا انا قاعد اتعنف يعني من اول، لازم احط رجلي. يا ليل يا عيال، يا ليل ذول يلحقوني باقي يا بسه. بموت يا عيال. تعرفون من هذا الفزع. عليكم السلام. ثبت علي مربع، ثبت علي مربع. ويلكم. طبعا يا شباب المقطع بفزع لي فيه ماجد اخوي الصغير. وينك ماجد؟ اي ماجد وين؟ والله انك ملقلق شكلك ولا؟ والله زاد. تعال تعال معي، تعال معي. هنا في بساس والله تنمر علي. هنا يا عيال بنحط ال workbench. اصبر كيف build ذحين. طيب شباب لازم تصنيع يدوي كذا الحياة. هذا البس يا عيال بروض ذا. شوف يهرب، شوف هذا يهرب كذاب. قبل شوي لمسه لمسه واحدة بس. ترى فوق نوعه. yep ذكر ولا انثى؟ ذا كمان عنصر. كذاب عنصر. ايش هذا عنصر؟ normal. normal في نفس بوكيمون. اي رماد يعني عادي. ايش عندك يا؟ اوه لقيت Poké Ball في الارض. كذاب والله. ما انك ماجد بتعطيني بوكيبوله، بتعطيني بوكيبوله. يعطيك العافية، بيعطيك هديه. هذا ترى ما يصعدون على طول، لازم ندمجهم. ها يقول لي R1 عشان ترمي. اسمع اسمع خل نروض بسه. اقدر اساعدك؟ اي والله خلينا نساعد ماجد. يصير اسرع. let's go let's go، شيله مربع مدري. المهم يلا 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 يلا. شوف البسه، شوف شو هذا البسه. كم level ك؟ كم level ذا؟ اوه اصبر في كثير والله هناك. والله يشدون. اصبر اصبر تعال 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 تعال، هناك في بسه واحد لحاله. تعال ما ادري اثنين. تعال تعال شوفهم هنا. هذا يا قاعد يجري. ماجد تعال تعال شوف شوف اللي قاعد يجري. هذا قاعد يبقى. ايوه تعال خلينا نصفقه. واضح خايف. ها تعال هنا تعال، سحب فينا يا عيال. ماني مروض الا انت فاهم؟ فاهم؟ تعال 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 يا ويلي. راح للقبيلة كاملة. oh my God سحب عليهم حتى. نحن ما نعرف. شقلب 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 شقلب. يا استقبليه، اعطيه اعطيه اعطيه. ابي يموت. oh my God معليش لا يا ولد ماجد يستاهل والله. بس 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 اصبر اصبر اصبر. let's go كتم رمضناه. تعال تعال اصبر اصبر خلينا نحط عند ال workbench. let's go يا عيال، لا نم الفلة. صدنا اول بسه. خلنا نرمي هنا حبيبي. اي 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 ايش فيك زعلان؟ ايش فيك زعلان؟ ايش فيك زعلان يا اخوي؟ اقدر اسوي له سمون يا عيال. اتوقع انه زعلان يضاربهم، بيروح يضاربهم عشان منوينا. يد بيموت. مسح عليه يا عيال. مسبوسه. لا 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 والله فرح. تعال تعال وين رايح انت؟ والله قاعد ترمي لي اياه. شوف شوف قد وصلنا معاك. الله يسعدك والله. شوف كيف ابتسم. يلا يلا الله يستر عليك، روح loot. انا بجمع قاعد حجر. قاتل يا ليلك. لا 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 لا. طبعا فجرها خوينا الله يسعده. يلا تعال بني معي. يا سلام الله يسعدك يا عجب كيف والله شاطر. وانت تعال يا اخي بني معنا يا ريع. دقيقة يا اخي. level هذا ولا ايش؟ والله level 4. نبي نشوي، قول لي، level؟ بنشوي توت يا ماجد، كيف تبي تاكل حياك. اشوي يا حبيبي. ما Monster 3 والله في بوكيمون يا ولد قاعد يطير. يلا يلا خلينا نضربه. ما واحد. اتوقع يمدي. 1 2 3. أح، أح، أح. فضع، فضع. ولا موج موج موج، اضرب اضرب اضربه. والله يصير يبغانا حركات. واحد. لا لا attack attack. جيبوا له ده مرة. يا ولد اهجم عليه. اعطيه. اوه. راح في البحر. انزل انزل، اجلد اجلده. اوه قاعد اسبح قاعد اسبح. اجلد اجلد، شاني شاني، اجلده. يا ولد بيموت. ما يجري. ها. 80% يا رب. Let's go. فزنا. أول بوكيمون طار. الله نقدر نطير به؟ شوف الهيبة. ايش فيهم قاعد يبقى ذا؟ لا. رميت البوكيبول حقتي يا ليل. تعال خلنا نصيد، خلنا نصيد يا ليل. صنع صنع يا ماجد، روح صنع. شوف يا ولد، شوف البوكيمون. Oh my God. Level 4، اجلد. يضحك يا رجال. أوه! ولا بيموت بيموت. لا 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 لا. بيموت، اصبر اصبر. 50% يا ولد، تكفى تكفى ترى. اسمه ديد دريم. والله صار عندنا عيال مخلوقات كثير. شكله متلاعب بالعقول هذول. شوف شوف شكله يا عيال. صديقي ديد دريم. حياك الله. تعال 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 في واحد تحت يا ولد. اللي قاعد يطير ذا. في واحد ثاني. والله يطير. Level 7 يا ماجد، تبي نروضه؟ والله يا ولد معركة خطيرة، صار عندي 2 منهم. مسمى بموت. Level ه 5. اوه ماجد تعال في واحد ناري، ثعلب ناري. تعال تعال. ماجد. الحمد لله راح السم. اصبر راح اصبر. السم والله. Level ه 5 صار يا ولد، ايش في نقص؟ عشان ضربناه. ماجد تعال شوف الكيوبي ذا. تعرف كيوبي. روض روض تعال. البوكيمون نفسه. خل روض انا وياك، هذا لك انت شيله. خل نصفق ما بعض. عندي بوكيبول، بوكيبول اعطيني بوكيبول. ما عندك؟ راح بيموت والله، دمي قليل. خليه يتعارك مع خوينا. لا لا هدي هدي. ارمي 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 بوكيبول. ارمي لك ولا كيف؟ شوف الفيل. امسك امسك امسك. اوه ارمي ارمي يا ماجد ارمي. انفك. لا يا المكبده ما عاد عندي يا ليل. دقيقة أنا بروح أسوي له. بموت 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 ثواني. سحب. بموت. شوف، شوف هذا اللي يرعى الناري. روض. هذا اللي قاعد أطارده. أنا بروض الثاني يلا. يلا واحد هنا واحد هنا. أوه مسكين ذا. أوه يعطيه. ول. أوه لا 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 وقف وقف. وقف وقف. والله بوكيمون يا ولد هذا ديد دريم يا عيال مرة قوي. أح يا ورع. ممنوع. يا عيال قوي شكله، King of the forest، ملك الغابة. هذا الاسد حقه. من حقه. لا ذبحته. يا تعال طيب تعال تعال خلنا نهاجم عليك. خلنا نهاجم عليك ضربة ضربة ونهرب. اسمع خلنا نرمي عليه بوكيمون. Oh my God. السلام عليكم ملك الغابة، كيف الحال؟ راح يجيك يوم. اصبر اصبر اصبر. اصبر اصبر. يجيك يوم. اصبر اصبر اصبر. تعال تعال ماجد، تعال تعال معايا. اوف في بوكيمون هناك يطير يا ولد. ارمي ارمي يلا. ارمي عليه. يا ولد اضربه يا ولد. يا ولد اضربه. اضرب انت. يلا يا عيال يلا. ارجع ارجع ارجع. وش عليه؟ امزح والله. اوه ماجد يا عيال. وليد انا. اوه اوه ماجد ماجد مات. نوك نوك. اي يا عيال والله مقلب. بوكيمون يموت. اوف يسوي عصير يا ليل. يا عيال والله انه قوي. ايش اللي صفقنا ب 2000؟ اي شوف loot ماجد يا عيال. والله عندك بيضة ما شاء الله. نقدر نضربه يا عيال، تبي نضربه؟ اوه لا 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 لا. أوه. كرشت اللعبة. عاد يلا شباب، كذا وصلنا المقطع، يعطيكم العافية على الدعم في المقاطع الماضية، ومع السلامة.